يلا كي واحد تفقص راه. كيفاش كيشوفوا فيه بحال ديك الراعي ديال الكسيبه. جري عليهم يمشيو با، هاي جري عليهم يمشيو. اللهم بارك وزد في ذلك. تحياتي للجميع اللي مشي الماكلة مرة سهلة. اللهم بارك. عندها البيضة تبارك الله، الطريقة ديال الفلافل هادو. الله فريخ بالخيميسي تبارك الله ما شاء الله. لا لا بنت أنا اللهم بارك. الإخوان قاطعتي ديالنا تبارك الله، اللهم بارك، صحة جيدة، اللهم بارك، الله يسخر الجميع. حنا ماشيين معاه دابا كنعطيوه كرواسون زائد الشعير زائد الذرة، الذرة بيضاء والذرة حمراء كنعطيوه. في حبات ديال تركيا قليل اللي كياكلوه، كاين اللي كياكلو كاين اللي ما كياكلومش. اللهم بارك وزيد في ذلك. انا نوريكم دابا الماكلة اللي كنقدموا لهم، تبعوا معنا الفيديو. عاد بدلنا لهم الارضية، ما مولفينش معاها، ملي جبتهم ما عملت لهم نجاره، اول مرة نعمل لهم نجاره، ولكن déjà مولاهم اللي جبتهم من عنده كانوا عنده ان شاء الله شي شهر شهر وشي حاجة، كان déjà عمل لهم نجاره. شوف كيقلبوا فيها. شوف دابا ملي جبتهم ما كنعطيهم لا دواء لا حتى شي حاجة. بلاتي بلاتي انا كنصور رجلي كت. اللهم بارك. راح قطة كيشوفوها مرونين معاه. انا نوريكم دابا الماكلة اللي كنعطيهم. هنايا في يومي الصغير غالبا عين نتاعي، في الكبارين اللي عندي هنا واحد جوج د الذكورة ولا ثلاثة، الصغير غالبا عين نتاعي. اش كاين نشوف؟ هابا تدخل عندي هنايا. هاتي هذا تبارك الله الاخوان. محتاج انا نوريكم الماكلة اللي كنعطيهم دابا. ها هي الاخوان ديالي، شوف كاين الشعير، كاين فرينه، ذره بيضاء وذره حمراء وشوية ديال التركي. هي دخلت. لا ها شوف الاخوان معايا، ها الماكلة اللي كنعطيهم دابا. ياك الاخوان تاكلها. لا انت تاكل البيتزا. هادو نبيع الاخوة اللي بغاو مرحبا، اللي بغا يجمعهم كاملين مرحبا، اللي بغا بالحبه مرحبا، خير موجود. وكاين فحال ديك الفروج راه هو فين هو، كاين موجودين منهم شي حبه د الفراج، تقدر تكون باقا شي 20 فروج بحال هذا عندي في المحل، شي 20 بياسه كاينه من هادو. طلقنا طلق. ها باش كيشوفوا فيه بحال ديك الراعي ديال الكسيبه. جري عليهم يمشيو للبحر، هاي جري عليهم يمشيو للبحر. جري عليهم يمشيو، جري عليهم. ها هي عندنا اللهم بارك الإخوان، تبارك الله سليعة كاملة ما شاء الله، اللهم بارك. يحتاج شي حاجة مرحبا، ودينا لكم حتى الماكلة اللي كنعطيوهم تبارك الله، والشرابة كنعطيهم دابا غير الماء عادي، الماء normal. هذيك الخطة مشات لعندهم عاد، شوف يخافوا منا يا جري عليهم يمشيو هادوك. بلا هو عندها فريخات هنايا. اللهم بارك وزد في ذلك. تحياتي للجميع. عندهم شي ماكلة مرة سهلة هادي. عاوتاني عندهم واحد الفرياح تخيميسي الطريقة ديال الفلافل هادو، واحد الفرياح ديال الخيميسي تبارك الله ما شاء الله. لا لا با ما عندهمش كنخليو الماكلة واحد الطريقة ديال الفواع وحضانة تبارك الله اللهم بارك. شنو هنايا عاوتاني واحد الطريقة ديال الفواع حتى هي حضانة. واحد سكريسة هي في مياه فرياح كيتفاقس تبارك الله. الله كيتفاقس، واحد تفاقس واحد فاق، شو تبارك الله. ها هو الأخ. الله كيخرج واحد تفاقس راه. الله يسخر فيهم. تحياتي. جاو حضانة تبارك الله. دابا بيتس ما شاء الله. هادي هما هنا كنتسناوهم يعملوا شي حاجة باقي ما كاين والو. هادي هي حضانة. اللهم بارك. عندها تاع البيضة تبارك الله. هاي صح. يلا ابا فرحان.